اذا مشاهدي ومتابعي قناة شوف تيفي، دائما صباح الخير عليكم. كما كتشاهدوا معنا الاجواء ديال هذه الجولة الصباحيه، يعني كما كتشاهدوا يعني الجو بارد وكاين رياح اللي غادي من المرتقب كيقولوا ان كاين رياح قوية هنا غادي تضرب مدينة وجده ب 80 كيلومتر في الساعة، وغادي تضرب العيون الشرقية ب 100 كيلومتر في الساعة. يعني راه هادشي اللي كيقولوا في الارصاد الجوية، يقولوا انها غادي تكون رياح قوية يعني من المنتصف ديال هذا اليوم. يعني كما كتشاهدوا كاين واحد البرد، الجو بارد هذا الصباح. مشاهدي ومتابعي قناة الشعب، قناة شوف تيفي، كما كتابعوا معنا في هذا البث المباشر. دائما كما كتتابعوا معنا مشاهدي ومتابعي قناة شوف تيفي مباشرة دائما من مدينة وجدة. كما كتشاهدوا معنا الأجواء ديال هاد الجولة الصباحية. دائما مشاهدي ومتابعي قناة شوف تيفي كتبعوا معنا الأجواء ديال هذه الجولة الصباحية، كما كتشاهدوا معنا شنو وقع في أشهر شوارع عاصمة الشرق. كتعرفوا الجو بارد هذا الصباح. نتمناو تخليونا في التعليقات ديالكم كي دايرة الأجواء عندكم في المدينة ديالكم. دائما كما كتبعوا معنا في هذه الجولة الصباحية الأجواء هنا بمدينة وجدة، كما كتشاهدوا أنا دائما على المباشر مشاهدي ومتابعي قناة الشعب، قناة شوف تيفي. يعني صباح يوم الأربعاء كتابعوا معنا الأجواء هنا من مدينة وجدة. مباشرة مشاهدي ومتابعي قناة شوف تيفي، كما كتشاهدوا معنا هاد الجولة الصباحية. يعني كما كتعرفوا جو بارد صباح يوم الأربعاء. دائما مشاهدي ومتابعي قناة شوف تيفي كنتم معنا مباشرة من مدينة وجدة. نتمنى تخلونا في التعليقات ديالكم تفاعلوا معنا، قولوا لنا كي دايرة الاجواء عندكم في المدينة ديالكم مشاهدي ومتابعي قناة الشعب، قناة شوف تيفي.